social de l'entreprise. Plus de son rôle économique qui consiste à réaliser du profit, l'entreprise chargée à la résolution des grands problèmes de société. Et on peut distinguer dans les domaines sociaux 4 nombres d'attentes. Créer des offres d'emploi, participer à la formation des jeunes, satisfaction des besoins, respect l'environnement écologique. قال لك الشركة من بعد الدور الاقتصادي ديالها أنها كتدخل أو كترياليزي البروفي يعني كتدخل أرباح. الشركة كذلك شارجي أو مسؤولة على حل المشاكل البيئية أو المشاكل الاجتماعية ديال السكان. ونقدروا نميزوا ما بين 4 ديال لي دوموند أو الانتظارات ديال المجتمع تجاه ديك الشركة. يعني شنو كيتسنى المجتمع من ديك الشركة أنها دير؟ أول حاجة كيتسنى منها أنها تكري دي زوفر دومبلوا، كتنتج فرص شغل وكتشارك في الفورماسيون ديال الشباب. أنا دابا غير كنقول هادشي ولكن مازال غنديطاييه مزيان. وكتساتيسفي لو بوزوان ديالها من خلال لي برودوي اللي كتنتج وكتحترم البيئة الطبيعية ديالها. غنبداو بأول حاجة اللي هي الكرياسيون دي زوفر دومبلوا. Alors, les entreprises ont des plans sociaux visant à créer des emplois et limiter les licenciements. Pour cela, diverses méthodes existent. قالك سيدي الشركة دارت واحد المخطط اجتماعي اللي كيهدف انه يكري دي زومبلوا ويحد من ظاهرة البطالة. قالك هادشي علاش بزاف ديال الطرق كاينين واتخذتهم الشركة باش انها تكري دي زوفر دومبلوا. اول حاجة لانفستيسمون بور كري دي بوست دومبلوا. ان الشركة كتانفيستي باش كتكري دي بوست d'emploi. Reconversion professionnelle يعني changer l'activité de travail. par exemple الشركة كانت كتصاوب الصبابط في واحد اللحظة ما بقاوش كيتباعوا ليها. الوغ هنايا ماشي غتسد غدير فايت، لا غتحاول تغوكونفيرسي لاكتيفيتي ديالها، يعني تحاول تشونجي لاكتيفيتي. كانت كتصنع صبابط تقلب تصنع سراول تصنع اي حاجة، يعني ما كتبقاش محصورة في لاكتيفيتي اونسيان ديالها. اوكي لو ريكلاسمون دون اون اوتر انتربريز دون لا ميم بوست شارجي، يعني في حالة ما هاد الشركة دارت فايت دوك لي زومبلويي ديالها ماشي غتخرجهم. مثلا هاد الشركه دارت فايت ماشي غتطرد العمال ديالها، غتحاول تقلب ليهم على خدمه في دي زوتر انتربريز خدموا في ميم بوست اللي كانوا خدامين فيه في هاد الشركه. مثلا واحد الشركه دارت فايت، ديك الشركه خدامين فيها غير لي كوميرسون، الناس اللي كيبيعوا ويشريو. دوك لي كوميرسون ما غاديش تطردهم، غتمشي لشركات اخرين تحاول تقلب ليهم على خدمه ككوميرسيال في دوك الشركات الاخرين، يعني في ميم بوست اللي كانوا ديجا خدامين فيه ولكن غير في اوتر انتربريز. اولا فيرسمون دانديمنيتي، يعني كتفيرسي ليهم كتعطيهم واحد الاعانات ماديه بطبيعه الحال. الوغ دابا ندوزو participer à la formation des jeunes، يعني كيفاش الشركه كتساهم في الفورماسيون ديال لي جون. اول حاجه بعدا خصنا نعرفوا دو تيب دو فورماسيون انيسيال ريفيان ا ليتا اللي هما فورماسيون بريمير و سكوندير، يعني هما الابتدائي والاعدادي والثانوي. وكاينه فورماسيون بروفيسيونيل بحال في بي بي تي اي assurée par les entreprises par le versement d'une taxe professionnelle au système de la formation professionnelle. alors الشركات كيساهموا وهما اللي كيخلصوا لو في بي بي تي من خلال واحد الضريبه كتسمى الضريبه المهنيه. هاد الضريبه المهنيه كتخلصها كل شركه بالنسبه ديال 1.6 من السالير بروت امبوزابل ديال السالاريي ديالها. يعني كل واحد خدام في شركه كيتحيد من السالير ديالو واحد البورسونتاج ديال 1.6، بمعنى ان كل واحد خدام في شي شركه توتال ديال لي سالاري. مثلا هاد الشركه كتخلص السالاري ديالها تقريبا توتال 100 مليون اللي كتخرج من الكونت ديالها باش كتخلص لي سالاري ديالها. الوغ هذيك 100 مليون 1.6% كتحيدها باش كتخلص بها لا تاكس بروفيسيونيل. وهادشي ان شاء الله مازال غنشوفوه في traitement de salaire ou la rémunération de personnes. وهكا كتساهم الشركة في الفورماسيون دي جون. Alors d'abord ندوزو satisfaction du besoin. Pour répondre aux besoins du consommateur, l'entreprise doit produire des biens et des services de bonne qualité, car une entreprise ne peut pas rester sur vie si elle ne satisfait pas les besoins réels du consommateur. قالك بلي الشركة كيخصها ديما تستجيب للحاجيات ديال المستهلكين ديالها، كيخصها ديما تنتج دي برودوي دي سيرفيس دو بون كاليتي، لان الا ما نتجاتش دي سيرفيس دو بون كاليتي الكونسوماتور غادي يبدل ديك الشركه. مثلا كنت كنشري شي عصير ديال شي شركه نولي نشري عصير ديال شركه اخرى، لان الشركه ما يمكنش ليها تبقى في الحياه، يعني تبقى افي اولا سيرفي في واحد المده طويله وهي اصلا ما كتلبيش الحاجيات ديال الكونسوماتور. الوغ حتى واحد ما يبقى يشري من عندها، يجي واحد النهار اللي دير فايت مفهوم. الوغ دابا ندوزو لاخر حاجه اللي هي ريسبكتي l'environnement écologique. Le respect de l'environnement est un souci constant des entreprises
Ce problème est considéré comme une contrainte et opportunité en même temps. قال لك l'environnement بالنسبة للشركة مشكل دائم، وهذا المشكل كيتعتبر بالنسبة للشركة كتحدي وكفرص. alors غنشوفوا l'environnement écologique كتحدي بالنسبة للشركة. l'écologique comme contrainte. Le respect de l'environnement est souvent un coût supplémentaire car l'entreprise doit utiliser des machines de nouvelles technologies et qu'ils sont très chers. alors علاش البيئة كتعتبر تحدي بالنسبة للشركة؟ لأن الشركة باش تحافظ على البيئة كيخصها تشري دي ماشين دو نوفيل تكنولوجي، يعني دي ماشين جداد متقدمين. اغلبيه ديال لي ماشين جداد كيكونوا غاليين، يعني في هذه الحاله البيئه كتعتبر بالنسبه للشركه كشارج سوبليمونتير. الوغ دابا نشوفوا ليكولوجي كوم اوبورتونيتي، يعني البيئه كفرصه بالنسبه للشركه. l'environnement aperçu à l'entreprise comme une source naturelle d'approvisionnement par exemple l'eau, l'air, énergie solaire etc. البيئه كتعتبر بالنسبه للشركه كفرصه. علاش؟ لان الشركه تشوف البيئة كمصدر تموين. علاش؟ لأن البيئة كتعطي للشركة الماء، كتعطيها الهواء، كتعطيها الطاقة المتجددة كالطاقة الريحية، الطاقة الشمسية اكسيتيرا اكسيتيرا. الوغ هادشي علاش البيئة كتعتبر بالنسبة للشركة كفرصة، لأنها كتوفر ليها المواد الأولية اللي الشركة كتخدم بهم. وبهذا نكونوا سالينا الشابيتر الثانية. ميعادنا في فيديو آخر الشابيتر الثالثة اللي هي كلاسيفيكاسيون دو لونتربريز.